qui fait ce... ليلى تحب خدمتها على الاخر الا فيها بالخدمه نتاعها وانتي ما تقدم في الخدمه نتاعها C'est une femme très exceptionnelle surtout في شيرتنا لهنا moi aussi je suis très fière بالخدمه اللي تعمل فيها هي ماشي نزكي فيها خاطر زوجتي هي امراه مثاليه هي تحب ياسر الفلاحه ومغرومه ياسر وعندها افاق كبيره بالنسبه للفلاحه وليت زاد شجعتها وان شاء الله ماشيه من حسن الى احسن هذا جزء لا يتجزا من الحاجات اللي نخدم فيها يوميا معناها بريسك هذاك هو معناها كل يوم نبدا نهاري كيما هكاك عندي الخدمه هذيك لازمني نخدمها نتناقل كل شيء نخدمها بغرام وبحب وما نقلقش منها ما نتعبش تلمو تهوست بالفلاحة بالحق معناها في الليل نبدا ريق ده نبدا خامن في بروجي جديد كي نفيق الصباح نقول مسيو اسمع باش نعمل هذيك يقول لي اخي انت ما تحبي كان الحاجه المتعبه تحبي كان الحاجات التعبك يعني ديما نخمم في حاجه جديده ساعات نحس روحي متعبه روحها ومتعبها نولي نحاول باش نقولها نقص تقول لي كنا عندي قوه في الفلاح ناكي نتعب تحس روحها تروح اليز وقت تروح تحط راسها على المخده ترقد يجينا عبد اختي صغر معناها يقول لي انت والده في باريس وعندك لي بابي وعلاش عايشه لهنا وعلاش تعيشي في البلاصه دي يعني قاسيه معناها كليما قاسي وخدمتها قاسيه وكل شيء بالنسبه لينا ما عندهاش حتى وحده البلاصه اللي نعيش فيها هنا ولا في باريس ولا في احنا معناها كلها حاطه فيها الطابع نتاعي معناها لمساتي وطابعي ما يعنينيش معناها هذيك الكل مهم انها موجوده وانا هي عملت الحاجه هذيك وعامله عليها بون كيف وكهو ليلى المفيد عامله بون كيف المفيد عامله بون كيف والله معناتها عيني ما تضرك تظهر سعيده للغايه ما تحيتك معليها وترقد في الليل لو سومي دي براف ما ترقد الحمد لله الحمد لله نخدموا على رواحنا وبعرق جبين وهذيك احسن حاجه معناها واحد تسكروا في بلاصه الارض هاني قلت لك معنا الارض وعنا الماء معناها الزم نخدموا معناها وزيد هو ساعه واحد يحب يخدم في الفلاحه خاطر مثلا هذاك هو المورد الرزق نتاعو بالنسبه لينا نحبها معناها مغرومه انت غرام معناتها غرام وبويسكي معناها كيف معناها حتى بعد الزواج معناها نعيش في الريف وكل شيء كي نخرج الصباح نشوف الوسع معناها بتاع البلاصه اللي فيها وكل شيء معناها الزمني نحط فيها اول حاجه